السلام عليكم. اليوتيوب بلا بيا لا وجود له. قلت انا طولنا عليكم، سامحونا la vidéo دي. خويا تجي من الاخر تهضر كلي ما صرا والو. 3 سمانات ما طلقتش يا جماعه، راني 3 سمانات ما طلقتش، اول مرة نقطع la chaîne هكا. المهم يا جماعه، في الفترة هذه يا جماعة اللي ما طلقتش فيها فيديوهات، رانا زدنا بفايت ال 6000 ولا 7000 مشترك. الحمد لله يا جماعه، الفيديوهات قاعدة تطلع مع الوقت ورانا وصلنا اكثر من 1,700,000 مجموع مشاهدات في la chaîne، الحمد لله يا جماعه. المهم يا جماعة الخير، بغيت نقول لكم بلي راني مع الامتحانات خويا العزيز. كيش غادي نطلق لكم فيديو في الامتحانات؟ انا نطلق فيديو في الامتحانات، يعني ما طلقتش يا جماعة السمانتين هادو ولا 3 سمانات هادو، طلقت في الامتحانات، حول ولا قوه. المهم يا جماعة الخير، كاين تحدي في ديسمبر اللي هضرت عليه في الانستغرام. اللي ماهوش مابونيني في الانستغرام يروح يابونيني، خاطر نطلقوا تصاور عند روح. عندك شروط التحدي انك تبعث لي فيديو نضحك فيه، واذا ضحكت عندك 200 دينار. اي مقلشكم خويا العزيز، واش تحوس اكثر منك؟ كاين اللي ما عجبتوش السومه، اللي ما عجبتوش السومه ما تشاركش. السومه راح تتضاعف مع الوقت، حتولي 50 ومن بعد تولي 100,000 ومن بعد تولي 200,000. المهم ابونيونا في la chaîne وفعلوا جرس التنبيهات باش يوصلكم الفيديو، parce que اذا ما وصلكش الفيديو 20,000 راحت، 20,000 راح توصلك. اذا flexi راح توصلك قادر سي سي بي سي سي بي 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 سي سي الى اخره، بي بي سي ام بي جي سي دي. اول حاجة اسف ثم اسف، troisième حاجة اسف. جماعة ديت استراحة محارب بزاف، يعني كنا نطلقوا كل يوم فيديو، حتى الناس ولات تقول ابونك نقرا كل يوم يجيني اشعار راك التليفون بلوكا. It is very much سهل. وصلنا رانا درك بدا في abonnés 17000 1,700,000. او بجماعة 17000 رانا وصلنا 17000 و1,700,000 مجموع مشاهدات، ويا خا خلاضري. المهم جماعة الخير، ابوني la chaîne وفعلوا الجرس تنبيزكم جديد ان شاء الله. خلونا نوصلوا جماعة الخير 100,000، خلينا نجيبوا الدرع اخويا العزيز. ما تغيدكش روحك انه العباد عندهم درع وابونا خلق مازال ما جابوش. ها يعني au moins كي يجيب الدرع يا جماعة يتعلق هنا بلاصتو فارغة اخويا العزيز، بلاصتو فارغة. هاي بلاصتو يا جماعه، بلاصتو هنا، والله ما نحط فيها حاجة حتى نجيب الدرع. المهم اخوتي، جمعه مباركة ودمتم في رعاية الله. اول حاجة ثاني برك هذا مكان تهلاو. هم جايين فيديوهات في الطريق بزاف، فورتنايت، بوبجي، فيري فاير الى اخره. ابوني برك.